الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم زينني فيه بالستر والعفاف، واسترني فيه بلباس القنوع والكفاف، واحملني فيه على العدل والأنصاف، وآمني فيه من كل ما أخاف، بعصمتك يا عصمة الخائفين. وصل اللهم على محمد وآله الطاهرين. اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعنا فيه على الصيام والقيام.